إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون روى أبو داود في سننه من حديث عبد الرحمن ابن عمرو السلمي وحجر ابن حجر قال أبو داود رحمه الله باوراو عبد الرحمن نعم ابن عمرو السلمي وحجر ابن حجر قال الذي سوج الذي قالوا أتينا العرباض ابن سارية عرباض ابن سارية يمبالو صحابة رضي الله تعالى عنه السوق متى إيه صحابة وهو ممن نزل فيه إيه قرآن أنكس السون أسمى الكتو بالدربوچون أسمى الكتو يوردوا قرآن إيه نواله ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه جهاد لموتات مقواقواجا مياسفلقوا النقر ستن بلو متوا لجهاد لرسول عليه الصلاة والسلام زند النسو لا تشقر اللم ولا على الذين إذا ما أتوك أنت قاية متوت لتحملهم لتشكماتشو قلت لا أجد ما أحملكم عليه إن أنت مسطاتشو مقواقواجا يلم سلازي كان إيقا مقطعات تشلوم أقم سلان نسن إيه قرآن أنت ستلاتشو تولوا أعينهم تفيض من الدم كذابوا هالا الناس ودوا هالا يملسالو إيالكسو جهاد يميوطبتن قساقس بالماغنيتاچو مسافرة بالماغنيتاچو إيالكسو يتملسو سووች ላይ ምንም ችግር የለም የሚለው ቁርአን የተወረደበት አንዱ በዒርባድ ኢብኑ ሳሪያ ነው እነዚህ ሁለቱ ታቢዒዎች ይሄ ሱሐባ ዘንድ መጡ أتينا عرباض بن سارية نعم فسلمنا السلام عليكم الواتشو ولتو مارنا السلام عليكم وقلنا أتيناك زائرين واعدين ومقتبسين إنك وانت زندي متانو زائرين لنزيره نو واعدين تامون برتنش لنطيقه نو ومقتبسين وقتم كانت لنمارني متانو قالوا تملكت الزيارة متأيك تماما مزير إندقنا مقتبسين وقت لممارنو أنت زندي متانو عندنا لزيارة متانو ولتنيا أنت اللي متأيك متانو سوستنيا وقت في اللقانو أنت زندي متانو علوس إنسو دمو وداون وهين سما فقال العرباض ابن سارية من آله صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم عندك أن رسول عليه الصلاة والسلام إننا نسجدون صلاة الفجر عندك ثم أقبل علينا كذابها لا ودنيا زورك السلامة بها رسول عليه الصلاة والسلام إمام نبرو عند إمام سوتشن كسجد بها لا ود مأموموش زورال رسول عليه الصلاة والسلام بصلاة ساعات في تاجون ودك إبلا أزورو كصحابوش سلا زورو نافقوت الصحابوች ደግሞ ስለሚናፍቁ የረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ፊት ለማየት ወዳውኑ ይዞሩላቸዋል መልሰው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ስለዚህ ሱና ነው አንድ ሰው ካሰገደ በኋላ ወደ ሰጋጆቹ መዞር አለበት ከዛ በኋላ ወዳውኑ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሙሐደራ ጀመሩ ከሶላት በኋላ ሙባሸራ فوعظنا موعظة بليغة ጫፍ ደረሰች ድካ ደረሰች ምክር مكرون رسول عليه الصلاة والسلام بزا مكر تنسى ذرفت منها العيون عينوش ينبوبت يلقصوبت هنا مكر ووجلت منها القلوب قلبوش يفروبت مكر مكرون له سبحان الله موعظة مكر صحابة رسول عليه الصلاة والسلام
ለባልደረቦቻቸው ይመክራሉ ያቺ ምክራቸው ግን ድካ የደረሰ ጫፍ የደረሰ ነው ለምን ከቁርአንና ከሐዲስ ብቻ ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም የሚመክሩት አንድ ምክር ጥሩ ምክር ነው ድካ የደረሰ ምክር ነው ተጽኖ ፈጣሪ ነው አይባልም إلا إذا كانت من الكتاب والسنة كقرآننا كحديث كهنا نو مكرو دكا مدرسو نعم لمن قرآن راسو تلك مكرنو يا أيها الناس إن أنت سوت هوي قد جاءتكم موعظة بركت ما تطلع جوال قصاصي مكر من ربكم كجيتاچو وشفاء لما في الصدور درسوا سلالة بشتا ليتنيوم بشتا መድኃኒት የሚሆንም ግጻጼና መድኃኒት መጥቶላቸዋል ወሁደን ቅናቻ ያዘለ ወራህመቱን ለልሙእሚኒን ለአማኞች ደግሞ እዝነት የሆነ ቁርአን መጥቶላቸዋል መውዒዛ አላህ ጀለ ወዐላ የአላህ ምክሮች የአላህ ግጻጼዎች በአጠቃላይ ቁርአን ትልቅ ምክር ነው ኢነላህ ያእሙሩ ቢልዐድል ወልኢሕሳን አላህ ይመክራል يازال الله إن الله يأمر بالعدل بفتح يازال والإحسان ود إحسان يازال وإيتاء ذي القربى لقرب زمد ملكا موال نعم وينهى عن الفحشاء كاسيا في نقر يكلكل الله جل وعلا والمنكر والبغي دنبر كمال في مكلكلال يعظكم إيه من دنو مكرنو قصاصينو لعلكم تذكرون እንድትገጸጹ እንድታስታውሱ አላህ ጀለ ወዐላ ይመክራቸዋል نعم ከዚህ ምክር የተነሳ ሰሃበተ الكرام ذرفت لها العيون ለዚህ ምክር የተነሳ ተጽኖ ፈጣሪ የሆነ ምክር ስለሆነ እንባ አነቡ ሰሃቦች እንባ አነቡ ሱብሃንአላህ ሰሃባ መጀመሪያ ራሱ መካሪው ማን ነው አዛኝ رحمة للعالمين ተደረጎ የተላኩት ሙሽፊቅ ሆነ ነው በጣም ኢኽላስ ያለው ሰው ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ነው እንደገና ተመካሪውም ሰሃባ ነው አላህን የሚፈሩ ከነቢያቶች በኋላ ምርጥ ትውልድ ነው የተመከረው እንዴት አይናቸው ያነባም ሰሃቦች ባህሪያቸው አይናቸው ያነባ ነበር اذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا صحابه አንቀጽ ቁርአን ሲነበብባቸው የረህማን አንቀጾች خروا ይወርዳሉ سجدا سجود وبكيا ያለቅሱ ነበር ሰሃቦች نعم ከምክር የተነሳ ከቁርአንና ከሐዲስ የተነሳ ማልቀስ ትልቅ ኢባዳ ነው አላህ ጀለ ወዐላ حرمت النار على الثلاث በሶስት ሰዎች ላይ እሳትን حرام አድርጌያለሁ አሉ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም በሐዲስ حرمت النار እሳት እርም ተደርጋለች على الثلاث በሶስት ሰዎች ላይ የመጀመሪያው ሰው አዕዩኑን በከት من خشية الله አይነች ከአላህ ጀለ ወዐላ ፍራቻ ያለቀሰች አይን ላይ አላህ ጀለ ወዐላ ምን አድርጓል እሳትን حرام አድርጓል ወዐይኑን ሰሐረት في سبيل الله በአላህ መንገድ ላይ ጂሃድ ላይ ሳተኛ ያደረች አይን نعم وعين غضت عن محارم الله كحرام ነገር አይኗን ዝቅ ያደረገች አይን አላህ ከነዚህ ሶስት ሰዎች እሳትን حرام አድርጓል نعم ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ምክራቸው ግጻጼያቸው እማ እንዲያመነጨው አድርገዋል ለሰሃቦች አላህን ስለሚፈሩ ማለት ነው ለምን ሰሃበተ الكرام ያቃሉ ለአላህ ብሎ እንባ ማፍሰስ ትልቅ ኢባዳ እንደሆነ نعم بل لم حديث رسول عليه الصلاة والسلام لن يلج النار رجل عند سوء جهنم يقبم بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع يوتا وتت ودلامي تواتوت اسكيم ملس درس لا الله فراجة يالك اسات عين اسات يقبم حتى يرجع اسكيم ملس درس لبنو ودا درع ወደ ጡት ይመለሳል የወጣው ወተት አይመለስም ልክ እንደዛው እሳት አይገባም አላህን ፈርቶ ያለቀሰ نعم وكذلك ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم نعم في سبيل الله بالله من قد لا አቧራ የነካው እግር አቧራ የነካው ሰውነትና የጀሃነም ጭስ አይገናኝም
لا الله جل وعلا بلو دمو إنبا منبات كمكر كحديثنا كقرآن إنبا منبات الله جل وعلا كأرشو طلاسر كميات الله تسوج يهونال رسول عليه الصلاة والسلام ببخاري مسلم حديث أبي هريرة 7 يظلهم الله في ظلي يوم لا ظل إلا ظله 7 سوج قالوا الله جل وعلا أرشو طلاسر يميات الله يمانم صوت لا للبت كسوستنيو مجرشا لاي رجل ذكر الله خاليا بتشاون هنا الله أوسى ففاضت عيناه عين يا نبا على كل عرباد بن سارية رضي الله تعالى عنه رسول عليه الصلاة والسلام وعظنا موعظة بليغة دكاي درسة مكر مكرني الله ملاكتنيا كذي مكر دمو يتنسى وذرفت منها العيون عينو تشنبو ألقسوا صحابوش ألقسوا الله بتام سلمياكو جهنم سلتردو جنة سلتردونو يا الله رحمتنا يا الله أيا سلمياكو صحابوش لو تعلمون ما أعلم إن ما أكون بتاكونوا لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا إن ما أكون بتاكونوا تنش تسكونا بزو تعلقسوا نبر الرسول عليه الصلاة والسلام وذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب قلبوچم فرا ينيا قلب فرالو على عرباد بن سارية عندي تايفرون قرآن حديث سنقراتي فرالو صحابوش نعم وذكر بالقرآن من يخاف وعيد مجمراون راسو قرآن ميتاق موسو الله لم يفرانو بقرآن أستاوس زاتشال لم يفراكال جهنم لم يفرا يمكر بتال مؤمن قرآن سنقرو حديث سنقرو سمكر نصيحة سدرق اللت يفرال لبو يفرال أين يا نبال إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون مؤمنوش بلو مالت الله سوى السالباتشو مفرانو وإذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته قرآن أناكس النبب زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون بقيتاتهم من مكوناتهم الشاهد بارك الله فيكم صحابة الكرام يمين مكراتهم مكر بلبوناتهم سلم يدامتو بقلباتهم سلم يدامتو تصنو يفترباتهم عندنا سونج مكر لسما يشلال حديث للنجار القرآن للنجار منهم لا يمسلو يشلال نجار جن بلبو كدامته جورو ستو كدامته الله إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد إيه قرآن مكرنو لمن قلب لا لو سو تتدو بجورو أدامته بلبونو يدامته سو يتكمل نعم صحابوش إيه بتأم مرد مكراچو بتأم تصنوش لفترباچو قلباچون سلاسفرا عيناچون سلادما عنده وقال قائل كصحابوش عنده كأنها موعظة مودع فأوصنا إيه مكرهكو جمر لن إيه تسناباش مكري مسلال جمر لن فماذا تعهد إلينا من دنو أدرى مثلا يمسنا بشاي مكري مسلال قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن عبد حبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة نعم قالوا رسول عليه الصلاة والسلام كذا قتلوا أدرى الواجو يتم بوتا بتون والله انفروا أوصيكم بتقوى الله نعم الله أدرى لبتنا بتشاتين سنونم كسوغا سنونم ماتام بقام سوال يلم أباتاجين أين علىين بيتسب سما السما الله للفراق قبال يتم بوتا بتون أوصيكم بتقوى الله اللهم أدرى بلوال ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله إن أنتم
አደራ አላህ መፍራት الشاهد بارك الله فيكم ፕሮግራም አለን ወራዊ ፕሮግራማችን ነው የሚነገርን ሐዲስ የሚዚህ ቦታ ላይ የሚነበበው ቁርአን አንቀጽ የሚነገረው ሐዲስ በልቦናችን ልናዳምጥ ጆሮ ሰተን በቀልባችን ወደ ሐያታችን ለማውረድ ልንሰራበት ነገ ከጀሃነም ለመዳን ጀነት ለመጎናጸፍ በሚል ንያ ነው መስማት አለብን ኢንሻአላህ ተዓላ አሁን በመከተል የሚያቀርብልን ወንድማችን ነዓም አብዱራህማን ያቀርባል በመከተል ኢንሻአላህ ግጥሞች አሉ ሌሎችም ዱዓዎች አሉ ኢንሻአላህ ተዓላ ወቢላሂ ተውፊቅ ወጀዛኩሙላሁ ኸይር